السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم، toujours معكم مراد suspension. على واش خاوتنا ديما نقول لكم toujours معكم مراد suspension، ولاية قصر شلاله، ولاية تيارت. à chaque fois يعيط لي الواحد يقول لي وين راك، واش من وين ولايه. انا ما كاش فيديو راني درتو خاوتنا وما قلت لكمش وين راني، ومن بعد تعيط لي تقول لي وين راك فاتح نتايا، واش من الولايه. ما فهمتش دوكا العباد هذو كيف راهم يخمموا. الفايدة والحاصل خاوتنا، عندنا البولو هذه بوليس كيما هاك. نفوت لكم مولاها واش كانت دايرت له défaut هكذا. لا قول قول، لا هضر. كانت toujours تفريني. واش كان عندك défaut؟ toujours تفريني، نمشي 4 كيلومتر. اروح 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 قدم باش يفهموا parce que المشكل هذا عنده بزاف عندك. شو عندي بزاف. شحال عنده؟ او راه بالك فايت العام ولا. فايت العام. ملي عاودت وديتو ال mécanicien وديت. voilà، mécanicien، كاع les mécaniciens حلوا هنايا نقاويتو. واش داروا؟ نقاو هذه هنايا وقلعوا كاع البيستون وعاودوا ركبوه normal. نعاود نمشي بها تعاود تفرين. صحيت. وانا كي جيت عندي انت كي جيت عندي واش قلت لي؟ جيتني على جال les cardans. les cardans قلت لك راني شاير flexible بدله لي. قلت لي بدلوا لي في طريقي. قلت لي علاه ال flexible؟ قلت لك يا ودي flexible راه عندي ماهوش يدير retour، ماهوش يرجع. les mécaniciens قال له كيما هكا. يعطيك الصحة. donc انت كي حل لي دروك مانيش عارف، راه قلت لك كاين problème كاع واحد اخر ماهوش تاع flexible. طريب يا خاوتنا، تسمى الطوموبيل واش كان دايرت له خاوتنا؟ كان تاكلو les plaques de frein، راكم تشوفوا فيهم او 200، ها هوي راهي تاكلو فيه les plaques de frein. خصنا نشعلو برك la torche باه تبان مليح. شوفوا خاوتنا ال plaques de frein كيفاه ممسوحين، راكم تشوفوا فيهم. ها كان تاكلو في les plaques de frein وتفريني له. كي تفريني لك في الطريق واش راك دير؟ كي تفريني لي نمشي 2 كيلومتر 3 كيلومتر تجي نحل ال purgeur. تفتح ال purgeur تسرح شويه. تسرح شوية ونمشي. طيب يا خوتنا، المشكل هذا راه عنده عام خوتنا وما كانش اللي لقالو ال défaut. الفايدة والحاصول، الفايدة والحاصل خوتنا. وين كنا خوتنا؟ سمحوا لنا برك رانا حبسنا الفيديو عاودنا له برينينا. l'essentiel المشكل هذا خوتنا قلت لكم في عام وما كاش اللي لقالو défaut. l'essentiel انا كي قال لي جا عاودت له les manchots cardan، هاهم وين حاجة d'origine جيرماني، راكم تشوفوا فيهم ماركة d'origine، راكم تشوفوا فيهم جيرماني. عاودت له côté boîte و côté roue. l'essentiel خاوتنا كي جيت باش نحوس، انا ما نحبش نخسر برك حاجة بلا ما نكونفيرمي. l'essentiel كي قاعد نتبع وين راني لقيت ال défaut خاوتنا، تبعوا معايا. سقسيتو قلت له est-ce que عاودت roulement maillot؟ قال لي ايه عاودتهم. كي شفت خاوتنا تبعوا معايا، شوف un deux et deux يا السيد اللي ركب له roulement maillot ما افونزاهاش القدام بزاف، ما دخلهاش. شوفوا normalement circlips هذا اللي راكم تشوفوا فيه هذا يدخل داخل في ال fusil. شوفوا ال roulement كيفاش خارجه déjà كيما هكذا خاوتنا. كي يحب يركب les plaques de frein في زوج جدد ما يركبولوش parce que ال maillot خارج على برا هكذا. شوف ال roulement maillot تاعو كيفاش راهم خارجين برا. المشكل تاعو هنا. تسمى حنايا واش اللي قلنا نزيدو يا نحو نطبعو هنايا، نديرو له cache-cale هنا، نطبعو هنا نضربوه يدخل، يا نصلوها. دقيقة راني ندير فيديو برك. راني يا نطبعوها هنا نضربوها، يا نصلوها نطبعوها ب la presse. حنا نسيو نطبعوها هنا نضربوها، اذا دخلت صح، ما دخلتش نصلوها ونطبعوها ب la presse. خاوتنا تبعوا معنا الفيديو دوك ندخلوها ونديروا لكم فيديو ونريحوا معنا. طيب شوفوا دوكا خاوتي ال vide اللي كان فيها، ودوكا راكم تفرجتوا في الاول قبل ما نحبس الفيديو، راكم شفتوا كيفاش كان ال vide هنايا. شوفوا ال roulement تاعو كيفاش لازم لها تركب خاوتنا. كاين بزاف المشكل هذا، اني اللي لقاه بزاف في البولو خاوتنا. كي تجي تركب ال roulement لازم تفينيها، تركبها à fond، تحسلها باللي لحقت باش تحبس la presse تاعك هكذا خاوتنا. هاو المشكل وين لقيناه. وانت واش تقول لنا؟ روح قدم هنا. normalement تجيب لنا دجاجه محمرة. عام وانت تحوس على ال défaut ورانا لقيناه، وحنا ما جيتناش كاع ال défaut هذا، جيتنا على les cardans كاين ولا ما كاينش؟ ها؟ جيت على les cardans. جيت على les cardans. déjà انا كي vérifiيت قلت لك راه عندك المشكل تاع les plaques de frein، كاينه ولا ما كاينش؟ قلت لك عندك les plaques de frein 200، واش قلت لي انت؟ قلت لي راه عندي مشكل في الروضة هذه، قلت لي عام وانا نتبع فيه ما لقيتوش، قلت لي نحيت les axes graissيتهم، نحيت البيستو فرغته، قلت لي ركب لي ال flexible، قلت لك انا ما شكيتش المشكل تاع ال flexible. كي تبعنا درنا ال vérification هانا لقينا المشكل تاعك وراها تريقل والحمد لله، وتجيب لنا دجاجه محمرة مريقله عندي وهي رايحة هكذا خاوتنا. هذه هي خاوتنا، وان شاء الله كنا نفعناكم، وانتم ثاني ما تنساونا، sinon ما نزيدوش نديروا لكم فيديوهات. كثرونا دعاوي الخير، كثرونا كثرونا، اذا ما كثرتوناش دعاوي الخير راح نحبسوا les vidéos مريقله. هاي السلام عليكم خاوتنا، طلعونا في رواحكم. ايوه.